شوف، انا المادة هذه 102 اللي صرح بها قائد الاركان، رايي الشخصي اكل الدهر وشرب عليها، يعني جات في وقت ماشي وقتها. normalement هذه المادة كانوا يعلنوها في اخر troisième mandat، في les derniers mois تاع troisième mandat. Donc aujourd'hui elle n'a plus sa raison d'être. هاد المادة راك تشوف الشعب كاع خرج ورفضها، وانا واحد منهم نرفضها. هذا تحايل على الشعب، هذا تحايل على الشعب. demandاو باش يزيدوا عام، قلنا لهم لا لا. حبوا à travers المادة دي تاع 102 يزيدوا عام بها، يزيدوا عام، يربحوا الوقت حتى يزيدوا عام. طيب، الحل؟ الحل يا خويا، الشعب يرجع للشعب، الحل يرجع للشعب. الشعب هو مصدر السلطة والشعب هو مصدر القرار واعظم من الدستور، الشعب اعظم من الدستور. اعطيني الاليات كيف نعرف ان الشعب هو مصدر السلطه، ولكن اعطيني الاليات كيفاش يعني راح نحركوا الحالة باش الامر يا خويا، دوك كاين des gens يشوفوا des gens sages. لا لا، خلينا نهضر، خلينا نهضر. هاو نعطي الكلمة السيد، هيا روح هذا. شوف، الاليات هذو، le pouvoir هذا ما خلاش la jeunesse بكي، ما خلاش la jeunesse تطلع. يا هل طرف 40 مليون ما كاش واحد، ما كاش اربعة ولا خمسة يطلعوا. هما راهم يقولوا لكم باللي ما كاش واحد اللي une solution. هذو الشباب هذو des millions تاع des universitaires، هذو les anciens ministres اللي صافيين، هذو كاع c'est des solutions. Pour être crédible يلزم des nouvelles têtes، ماشي des voleurs. اعطيني اسماء مثلا. الاسماء كاينين، كاين بوشاشي، كاين بن بيطور. كاين كاري طابو. كاري طابو، كاين اللي ما نعرفوهمش، كاين. كاين. شوف، انت واقيلا تقول كاين علي بن نواري، اسمع اسمع. كاين. اسمع اسمع، انت واقيلا le pouvoir هذا راه يقول بالليك ما عندنا حتى من غير حنا، ما كاين حتى واحد، ما كاين حتى واحد، حتى président ميت. بوتفليقه ماشي هما عم يقولوا بولا. نعم، شوف، كاين des gens كاينين، l'Algérie راهي معمره، راهم يضحكوا علينا الجلاس يا جماعة بالليك مع هناك من دعا اليمين زروال وطالب الابراهيمي لتولي مرحلة انتقالية مده 6 شهور، انت كيفاش تشوف هذا؟ معليش معليش، يكون طالب ابراهيمي comme troisième، هو انسان صافي على كل حال. Propre عليهم. Il est plus propre. اسمع، فاميلتو معروفه، باباه معروف، c'est un gars tranquille. هاوليك واحد. Parmi les autres. Voilà، ما بيد يلحقوا les jeunes هذو كاع، c'est des jeunes قاريين كاع. بن بيتور. كيفاش le pouvoir هذا il a stérilisé la scène كاع تاع انا ولا والو. سبحان الله، كاين لولوف des jeunes هذو، كاين لولوف. Donc une période transitoire مع هذا اللي قلت لك كيما طالب ابراهيمي. كاين ها اختنا غير من زروال، لا لا، زروال non، c'est un président اللي هرب والو. Non، ماشي هرب، ماشي هرب. لا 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 لا، c'est un homme de système. لا، ما كاش. زروال الكلمة. كبير. ايش رايك في زروال؟ زروال، شوف، زروال ما حبش باش يعفسوا على رجليه، سمح في الحكم وراح سمح 15 شهر وقال لهم هاي ليك ليكم، parce que ما حبش يخلي حتى واحد يعفسوا على رجليه. هو ils ont voulu lui forcer la main، il n'a pas accepté، فهمت؟ ودوك زروال c'est un homme honnête وقبض l'Algérie كي كان البابور يغرق en 95، كانت يعني كان ارهاب في اعز يعني القوة تاعو، هذاك الوقت اللي قبض هو الجزائر. ومن بعد quand ils ont voulu lui forcer la main قال لهم non، ما نسحب. وعلى كل حال هو كبير، الا جا مرحبا به ولا ما جاش.